بيقول لي a student is determining the weight of a load using balancing method. دي experiment مشهوره يا جماعه اسمها البالانسنج ميثود، حلينا عليها ياما قبل كده. بيقول لي figure 4.1 shows the apparatus used. بيعمل ايه يا جماعه؟ قبل ما بيحط اللودز، قبل ما بيحط بي وكيو، بيبدا يحط المسطره على البيفوت ده لغايه ما المسطره تبالانس لوحديها، وبعدين يبدا يحط البي، تمام، ويحط الكيو قدامها بحيث يبالانسوا بعض تاني، تمام. فبيقول لي the student places the meter rule on the pivot and adjusts its position so that the meter rule is as near as possible to being balanced. تمام. طبعا العمليه دي عمليه صعبه جدا، ان انا اخلي المسطره تبالانس على حته سن صغير زي ده. بيقول لي he places a load P، حط اللود P on the meter rule so that its center is exactly at the 30 سم. يبقى حط اللود P بحيث السنتر ده بالظبط عند مين؟ عند علامة ال 30 سم. وبعدين هيقيس المسافة اللي هي، بيقول لي he records the distance between P and the pivot اللي هي المسافة ايه؟ لقاها 19.8. عمل ايه بعد كده؟ الراجل بيقول لي جاب لود كيو اوف ويت 1 نيوتن، يبقى هو كيو هو عارف ان هي 1 نيوتن on the meter rule and adjust the position of Q so that the meter rule is as near as possible to balance. بعد ما حط Q بدأ يظبطها بحيث تتبالانس هي، بحيث تتبالانس هي وبي مع بعض على المسطرة. He measures the distance B between the center of the load Q and the pivot. المهم he repeats the procedure with the load P remaining at 30 وبعدين Q values 2 نيوتن. بعد عمل ايه بقى؟ الكيو دي يا جماعه اللي هي كانت 1 نيوتن، استخدم بقى 2 نيوتن، واستخدم 3 نيوتن، واستخدم 4 نيوتن، واستخدم ايه؟ 5 نيوتن. المهم يا جماعه طلع له النتائج دي. انا مش مركز قوي معاك على فكره في موضوع شرح الاكسبيرمنت، لان هتكتشف بعد كده لما بيكون السؤال عن طبيعه الاكسبيرمنت انا بشرحه بالتفصيل، انما لو بصيت على الاسئله اللي بعد كده هتلاقيها ملهاش علاقه قوي بطبيعه الاكسبيرمنت. فعشان كده مش يعني بنخلص بس بسرعه. 1 ودي 1 اوفر كيو طبعا هتبدا تشوف دي، يبقى دي 1 على 1.0 ودي هتبقى 1 على 2.0 ودي هتبقى 1 على ما هي 1 اوفر كيو بقى، ودي يبقى الكيو بالنيوتن وال1 اوفر كيو اليونت بتاعتها 1 اوفر ايه؟ نيوتن. هيطلع لك يا جماعه الارقام دي، وده المارك سكيم اجابه هذا السؤال تمهيدا للسؤال اللي جاي اللي هو يعتبر سؤال جراف، وهو ده المهم بالنسبه لي.